ضحكتيني. ماشي مشكل ابدا، سير على الله. كضرب لي الدكه. السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ بخير، هانيين، صحيحين، كلشي مزيان. دوك الناس اللي كيقولوا راه انا اللي هو اللي، دوك الناس اللي كيقولوا راني اللي طلعتيني، راه ما طلعتينيش حتى انا، راه بديت في 2018 باش تعرفها. وانا لا بغيت نطلعك نطلعك، بغيت نهبطك نهبطك. المهم الناس كيبغوني، حتى اللي كتقول لهم طم من هنا، هادي من هنا ضربتي التماره اللي راجل خاصو يخدم. تكون جيتي في الايامات الاولى، الشركة الاولى، كونك مشيتي بحالك، كونك هربتي. حنا راه ضربنا تماره وضربنا الكرفي، فهمتي؟ والناس راه كيبغوني انا بعدا. وبعدا اي واحد كيمثل معاك كتبدا تقمع فيه.